السلام عليكم الاخوان، ça va؟ كلشي مزيان؟ هانيه؟ واش راكم متبعين les matchs هاد الايامات؟ ياك فراسكم ما خسر حد زعما في دوك الفراقي اللي حنا باغينهم يخسروا، حتى وحده. متبعين الدراري كره هاد الايامات؟ متبعين كاس افريقيا؟ فراسك ما كاين حتى شي خطا دفاعي؟ فراسك اخي ديالي، فراسك كاع الفراقي راهم مسمرين على اللهفه؟ فراسك، واش فراسكم بان راه كلشي لاعب مزيان؟ راه مشكل هذا. راه حنا باغيين نديو اللقب، خص شي يبان شي défaut ولا. واش فراسك ما كاين حتى شي défaut حاليا؟ كاع كلشي كيلعب. الجزائر ربحات، تونس ربحات، مصر ربحات، الكاميرون، كوت ديفوار. واش فراسكم ولا ما فراسكمش الدراري؟ واش ما فراسكم الدراري؟ واش فراسكم ولا ما فراسكمش الدراري؟ وانت السر كراكي فراسك هادشي بعدا، وانت مقابل الجمهور زعما، واش الجمهور اللي غيماركي لك ولا واش فراسك هادشي؟ فراسك الناس راه كتلعب كره، راه كتاكل الربيع تما، فراسك؟ ومقابلني انا، مقابل الجمهور، ياك ما نمشيش نشجع لك انا؟ حيت هو normalement الركراكي بواحد الناحية عنده الحق. حاليا الجمهور اللي كيحضر زوين، وزوين بزاف، ظريف بزاف، ما خدامش كاس افريقيا. الجمهور حاليا اللي كيخدم راه ظريف اصاحبي، وشي حاجة ايجابية، ماشي الجمهور ظريف. واللي راه هما الافارقة، حتى حنا افارقه زعما، افارقه الصحراء، ياك كيحسابهم راه حنا هادوك، فهمتي؟ كلشي داير بحال هكاك. خصك لا، خصك تبين واحد ال qualité اخرى، فهمتي؟ خصنا نبين لهم واحد la qualité اخرى باش غادي يفهموا شنو واقع. حيت دابا هما راه كيحسبوا واقيلا المغاربة كاملين دايرين بحال هكاك، très gentils، cute. لا سيدي، انا نقدر نجمع لك انا واحد 10 يبين لك نهيب على ال terrain، نجمعهم لك انا يا ولدي، تشوف الجمهور كي داير تما. حيت دابا الجمهور كيبان بيض زويون، كي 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 وديك ديك ديك ديك. واحد الجمهور شحال زوين كيحضر، شحال كي شحال فنيون، شحال هما كيكونوا كيلعبوا كيبقاو يشوفونا كيقولوا او لا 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 لا، هادو واخا يخسروا هانيه. لا، شنو واخا يخسروا هانيه؟ خصك تبين لهم واحد la qualité اخرى. نقدر نلقطهم لك، فهمتي؟ نبين لك المغرب في المغرب، فهمتي؟ نقدر نجمعهم لك انا، نجيبهم لك لتما باش الا شافوهم يهيبوا على ال terrain، يهيبوا على البلاد، فهمتي؟ حيت دابا كنبانو ظريفين حنا بزاف. وحاجه اخرى عاوتاني، كيحسبوا مرة المغرب كامل داير بحال الرباط. لا، non non، انا دابا حاليا راني في واحد البلاصة ماشي بحال الرباط، non، ماشي بحال المغرب كامل بحال الرباط، non non non. لا لا زيد، كاينه زكوطه ماشي بحال الرباط، كاينه مريرت ماشي بحال الرباط، فهمتي؟ كاينه سيدي بيبي ماشي بحال الرباط، فهمتي؟ خصهم يجيو يضربوا واحد ال tour يشوفوا، فهمتي كيفاش؟ دابا بحال دابا شي بلايص مثلا، بحال دابا مثلا قلعه مكونه، دابا قلعه مكونه في وسط منها، في وسط، واش كتحس vrai كتحس vrai راه كاين كاس افريقيا؟ عادي، كيما كتمشي ايام الله راه غادية تما وصافي، وبالرقمه تخشى، فهمتي؟ التلفازه وصافي، الا حيدتي غير التلفازه ما كاين لا كاس افريقيا، فهمتي؟ كيما غادي ايامات الله راه غادية وصافي. donc دابا فهمتي، ما كرهناش حنا بحال دابا مثلا مرة مرة بين لهم شنو، بين لهم الجمهور ال vrai. الجمهور ال vrai راه فين غير، راه غير ما فراسوش ما يجي عندك يبين لك، راه غير ال ticket غالي. حيت normalement انت مادام ال ticket واصل داك الثمن غالي شوية، donc راه باين الجمهور اللي غيكون حاضر، صافي حددتي النوع ديال الجمهور. واحد الجمهور كتيكيت فن، واحد الجمهور غزال غزال، واحد الجمهور خلاص. عندنا واحد الجمهور تبارك الله اللي كيدور كاع في الزنقة وكيعطي اتاي للجزائر زعما، فهمتي؟ دابا شنو كيبغيو يديروا؟ زعما كيبغيو يبانوا دابا حنا متصالحين مع الدول الاخرين، بصح حنا ما عندناش مشكل مع الجزائر، ولي ما عندنا مشكل معاك انت تعطي اتاي في الزنقة. حنا ما واصلينش لهاد الدل كامل كاع نعطيو اتاي في الزنقة، عباد الله، non، حنا كاع ما وصلناش. هادي كاع ظرافه العزيز، غادي كدور، غادي كدور مرات كتعطي السيدة اتاي في الزنقة، مسالي قبك ولا هادشي؟ راه مرحبا بها، حنا قلنا ما مرحباش، مرحبا العزيز. وني ديك مرحبا تكون بشوية ديال الهيبة عاود، ماشي ديك مرحبا مبزديه، مرحبا وصافي. شنو ندير لك انا؟ ياك ما نجي نبيتك عندي في الدار عندي انا يعني باش تسمى انت انا ظريف. مرحبا مرحبا مرحبا، عجبك الحال ما عجبكش مرحبا، راه مرحبا نيت وحده اللي كاينه، راه ما كاين جوج مرحبات، كاينه مرحبا وحده. راك في المغرب، شنو ندير لك؟ واش لاحظتوا بان المدرب ديال الفرق الاخرين واللعابه زيانوا في وجههم، شبعوا راحة؟ فراسك بان كياكلوا غير qualité الماكلة والفيتامين، هادشي كيزيانوا. شي كيفاش كيجي لل terrain مرتاح هو، فهمتي؟ كيجي يلعب هكا ويخرج راه نسابر، راه غيتقصى هذاك صافي، ناسي شي حاجة انه يتقصى، راه حلف ما يتقصى شي واحد تما. راه علاش؟ لان مرتاح هو، راه كيهضر مع ماما في العشيه، allô maman، maman، ça va، tout va bien، à l'aise، فهمتي؟ الا مشى لك من هنا، قلت لك اجي دفلقها ها الوجه. يقدر كاع يتقصى، ما يبغيش يمشي وكيخليني نتفرج معكم انا، ما يبغيش يمشي كاع، لان راه واكل الكاريتي زيان في وجهه، وجهه ولا احمر بالماكله وراحت البال، وفهمتي، ومهني. كان هو مهني تما، كان في الزيمبابوي واكل الشحط، جا عنده راحة البال. دابا هو هنايا بن راه مرتاح هنا في المغرب عندنا، الحمد لله. وباش تعرف ان تبارك الله اللعابه الاخرين عندهم واحد الجسد زوين عندهم في الكره، فهمتي، واحد اللياقة بدنيه، يا سلام. الشتا ما كتقرش فيهم العزيز، فهمتي، الشتا خيط من السما. ضحك هو وصاحبو، لاعب عادي بحال كاع ما كايناش هي. باش تعرف تاخذ فكرة بالنسبة للدفاع المغرب، ياخذ فكرة مع من راه لاعب. الشتا ما كتقرش فيه والو. ديك اللعبة زعما لاعب مع التسعود اللي راه بارد الحال وكذا، هانيه، انت كيتسالك هانيه عنده، كيجي داخل هكا مهنيه، لان تبارك الله وراه شابع نعاس في الراحة، لوطيل وكذا والقص مزيان، راه مرتاح، هو راه مهلين فيه تبارك الله. عادي يجي تقصى هذا، يخسر هذا، الا خسر يجي يدفل عليا. تبارك الله ال terrain ومنور بالتيتيز، ال terrain والزين. ويا انا مغربي وما شايف داك الزين في حياتي، انا ما عمري شفت داك الزين اللي في ال terrain. انا براسي تضجرت، وانا براسي كنحس براسي بحال راجل يمشي غانا ولا كيبان داك الشيء في شكل. ما كرهتش كنت لاعب انا لابس ما يشجعوني دوك البنات. وسعداتك حكيمي، شكون كيشجعك وعلى زين يا خويا كاين في داك ال terrain. وهذيك تبكي مسكينه، هذيك ماشي حشومه تبكي، وديك البنت مسكينه هو لعبوا مزيان باش ما تبكيش ديك البنت. ترى شفتها كراتي تبارك الله واحد الزين والعوينات هكا شحال فنينه هكا. الزين كاين في المغرب الحمد لله. وفي الاخر ما تلعبوش مزيان وتبكيو هذيك. خليني نبكي انا الماتش اللي كنتو غتقصاو فيه، خليني نتفرج انا نبكي، فهمتي، وما تبكيش هي. انا ندمر وما تبكيش هي، فهمتي. ندي انا، خليني نجمع لكم الجمهور، نديهم لك لتما، خليني نجيب لك الخوت لتما تتفرج، تشوف التشجيع كي داير، تشوف اذا ما جمعوش راسهم اللعابه، فهمتي. انا نجيبهم لك، انا يعطوني غير وقت نجيبهم لك. كنضحكوا. واللعابه دابا مثلا دوك غادي ما يمكنش دابا هو هذاك الزين كامل كيتفرج فيه وما يلعبش مزيان، فهمتي، ما يمكنش. كيلعب بحال هكا وكيصيفط لك شي باكية نيت هكا ويطلع الجمهور يقول لهم هيا زعما، فهمتي، الشديد. حنا ان شاء الله كنشجعوا المنتخب الوطني ديالنا، وكاين المقابلة غدا. الا تفرجتي في هذا الفيديو قبل المقابلة مع مالي راك مزيان، الا كنتي كتشوف هذا الفيديو من مور مالي نتمنى نكون هذه النتيجة اللي قلتها تكون. انا غنعطيكم واحد النتيجة وما نعرف، انا كنقول المغرب غادي يربح ب2-0، غيربح مالي ب2-0. الا كنتي كتشوف هذا الفيديو هذا دابا من مور الماتش جاوبني قول لي شنو كاين تما، ونتمنى من الله يكون المغرب رابح وكذا باش ما نكونش انا منحوس، الفيديو راه غيبقى. وإلا كنتو نتوما اللي كتفرجوا فيا قبل المقابلة قولوا لي شحال غادي يجيبوا، زعما واش 2-1 ولا عطيو واحد les soupçons ديالكم صافي. يلا راه ماشي قمر تلصقونا غير كنضحكوا، درنا شحال تردونا هنا قمرنا عليكم، انا كما كنقمر بك انا غير كنضحكوا. يلا سير قولي في ال commentaire شحال غادي يكون هذا الماتش هذا، شحال، يلا شحال.